الزول دم قران بكرة قوني هدران الهدراجي كرتين يهدران الهدراجي الساقيني قد على 25 أكتوبر 2008 الساقادة درا الهدورة قم داكلي ويعزوغن المولود أناليز يشكايدين كنا بوتيت أناليز حملت مليح مليح ورقزني يسغوص فار بقل عمرس مي ولكن تسمزي ساعة وراكيك ساعة 56 سنة قد عمرس السنة تنمية المولود يعزوغن الساقيني إذا قد نادر دايما جمثن تسوان كي الحصون ممتي الوحينة قد قارغا كاكيا وقيدا قد عمر في قيمة وثنيد النغارة قد لان زخل تخامين تقورتن ديال فلسان اسكامل يسكامل قد حبوس وردني بنو راسين ودوكيرنا راه وروكيرنا تقربت وروكيرنا تي معمرت ودوكيرنا قد السواق فغان بلي الغشين سن أدي عايش قد هنا أدي عايش قد حق إيه الفيسيتو غدا كاكي تضعف تورا تاقراكي يعني إلا ده كاكي يقرانا كدا عباد بلي وتصفغنا راه برا ولكن يكمل شطوح ويجينيك السنة كشطوح ذا شردينين جوان ديالين ديالين دي قريبة أسقوا ساقيا يجي القرني ونيون سين هاني تشور نحبوسي السن دغا الغشيا كي قادي السران دا شردينين نقصن دغا الغشي تورا ينقص قواس الجمعات واس ثلاثة ولا شوارا ديفغن زرا مثالو فتاقيني أم تمغرا ثمغرا غيما راه تشاف مليح ثمغرا المقمة ديال روح يون الصنوني عندها يتغنى كنتي ماشي تاكاراكي تغنين هادي روح هاديك زميون الخيوطني يسي تغنينا كن ديسكات فور كرا كوني تشقوا كرا كوني شطاحنا دي حبس لا غنساتيني قدران هي قرأتي دايما إذا قاعد نفخص قشوش مشوش ميم المال النغمة إذا أزنبروز داخلي داينين هادي فغادي دويتنا أروان دالا الحبوسني أروان دالاني خامني ونكون زمير غوسا غير الكوراج بلادي غا خامن الشرع ماشي دي خامن الشرع دي خامن الدرع خامن الدرع ودبوس الدرع هادو غادي يقاتني دي قارنا كني الحكومة غير البوفوار ونسعر الحكومة كون يهضرو ربي ونسعر الدولة كدا مرتي ديدو الدودة القسمي نروح نويلك من خارك الكفار ولا وين من خارك الكفار تجيمير ونسعر الدولة ولا جوفي ذاكي وسن كيسما غسن نكوفي غيسم يتقرا مي وزري غير تصل غاشي دي قانا كيسما غسن لي ميرسونيير لي ميسيونير سناه الجواهي وإذا كني كتبري حنا كنقواس الجماعة كتصطفني كنقواس الجماعة سنا السوايع نتا لي تبريخ وإذا كني إلا أنا كوني غورنا الجاية كيا تغيوان تيشلاضن دينا كويريس الساعة لي كات تزكزاوين لبسان تزكزاو شابونسن الويداك نعرض كرا غالا كستنطن نواني سيني كتفنت مورث لسالوفت الساقية إذا عنا ينود ماذا قلا ظلم نغلطه انتي يدقى تشكا تخدم لي كومونتير انتي دايا مغارقي روح تسرسي ماني كاقلي كيف غيداق الساقية دينيا شطوحة فين شفيق خاطر واحد 3 أيام ياكي يون كي قادا قيل لنا كي قاد يحكم قناة المينيستاني يخدم ندير خطبة كان من السيدي المغربية على التلفزيون لوند
أوراس ثورة سمانة أوراس ديك المغربية ثورة غادي يسمى أوراس. أمشي دينا إزدايرين يسونون فريحة راه يروح كسمورتاكي الدقصد الشغل الدقس وغادي تخمم راني أحسن داش كثر أنا كاكي ثورة إوا كي شغل ديالنا كاولاكي خمق وفيه غلطة مليح مليح. ثورة ماذا قلنا أين راه ونديني هاكا قلتو فما كملتيد بلي نيت تغلطت بلي غادا استهني غادا فغيماني وغلطة روح رزق سنت. اش في غدي يون الوقت وقيلا سكواسن 56 وين يموت كاسر حمر ربي ونا الكورونا راه ميروش ينغاو قل جواي قل بويرة وقيلا قل جاي قل بويرة لان وربعني ميقال ثموثني ميقال كملوزة نغن 300 مدن لاش يخدم صحاب ملوزاني إميدان وبارتينيك خدمة كنيا مسالي الحاج آمينة إلا يني غير لا فلا لا آمينة مغنى في لا ريجيوني شحال تولنا عايزينيك ساعة لي ميليطا ينس إمغنا سنينس مازال جاهدن ينس الطفند مساني نغن 300 مدن شغل تلوفت إمي قريبة دي فاك 58 59 أي سلان قد شفان هذا مسا ويزمي قال لي بلو اسمي قلغاس عميروش ذاغني قزان وين ما قارن الزان قل جاي قفادو ينغار 400 مدن سالوفني مي قالك اللي بلو خمق ثورة اسكي دويداك ماشي دويداك يدي الزايرين الصح ويد ملوزة دويداك كنغا قزان قفادو وليش كان الغلاد داكيا شكاتل داكاكيا المينيست ادي خمر خطبة وين مو يعجب على الحال يروح يرنا يمكن وغالي تقارن ترى كان أوزم تمورث مكي قوغال 58 سنة تلس القرايا الصغرى يرقز النغيس عن تورا ثنيت تورا 40 سنة 50 سنة 60 سنة 20 سنة تلت القرايا غران مكيلان تلت تمورث مكي سران وزميس في مدينينينس قرأتي دايما إبردانينس البحورينس شط البحورينس يسافنينس يخزرانينس دروس يقمي طالع يقل جايا كيني سكنتيد بربر تيفي دي سكن جايا كي بوزقان العباد خدم الفولونتاريا قوس الجماعة صلحني بردان لي زور دور زرم سامورتم كي داس نخدم إيه ترى صافي وإذا كان يموتنا كان قزان مساكيتي قاع لقا كان سي عميروش الزانتين وفي اللوطنين الزان زويدي ذي الخوباثة نعد ويدي يقيمني ذي الخوباثة ويدي نغنق ملوزة زويدي ذي الخوباثة نعد ويدي ذي الزايرين الصح سورة ثالوفتا قيد عنانون ما إلا ويسي سيداني شفادي ولا دورا ميقيني خدمتي تشطوح لي كومونتير أخذ سيني غا حسنا أقليك تمخلط سورة ثالوفتا قي هذا سنيني أيت إيه ذا شي غير قيمنا نخدم تورا سي القبايل أتي قبايلين تلتدر ذا قاد فيري روينا رواقي تلتدر ذاك حاشا واقي وقتا يقيم الطماع ثورا بالله ذا غي من عشطوح بالله نخمس ساعة خطر أي نيرنين لي ريجيونيرنين 4 لي ريجيونيرنين عقلت باللي وغنت تحرست تقيلين ديك المجوان كميدة السنة إذا عدا مثلا يحبسن حبسن شوف غاتو راه ولاش أهيث يغلينا سندير لي سندير لي توادم تناس الجماعة دان توادم سيدي بالعباس أشحال يدي فغن دينا باللي غنمانيفيستين قواس الجماعة شحال يدي فغن وقيلا 10 أنا 15 مدن سندير لي الجماعة خاطر الساقي قلا ذا الحد
سندير للجماعة أشحال يدي فغندان دينك سيدي بلاباس هادو كان سينو هنا تسكنين روك كمان مونا علي من تسكن خير سيشكي غالا دوك 4 كيا تيمدينينا كينانين قعدنا غير ما تقسمتينا غير ما اكو تيمدينيين اثني تسلو كذا اثني تسكنض سيسي وسو تسكنض البويرة تسكنض بقاية تسكنض زين دينا تفهمها سيدي إذا قن نهار تماشي نتنغ إيماننا إذا قن نقم ثقر ويتماشي نتنغ إيماننا يقود الوقت بلي نخدم قرو يتماشي نتنغ إيماننا وفي غيرنا ميم ما تغمية وانا سقسيت يقدايت يبغون دا شرا ديني هكاكيا خاطر شحال سنة كينيا قريب 15 سنة كيا وقيلا كمي قلا او بارتي بوليتيك ذاكي كتمورتا كي فرنسا اما كني حسغ نحسغ شي طوزكس ام كيسي سماني او بارتي كي نسن سماناس دبولا فرنسا بارتي بوليتيك دبولا فرنسا تورا خمغني عسيه تورا قدا سيدي عليا ما كاين اللغة نو لا كارتي دونتيتي نو كي ساغ لا كارتي دونتيتي مزيان يخص غاسنو قميسم اسنو قميسم بدي من نكو وفير بلي غاسنيني بدا تقبايليت وقاسنو قميسم خاطر العلامة دي وقا بسموه القبيلة ماشي لماك وروازا السيني وقا لماك تقبايليت كراكوان ديلا وين يهدر انت قبايليت العلامة دي زايدس تقبايليت هي الوصيغة زادينيغ يقعد يسعى 30 سنة 40 سنة 50 سنة 60 سنة مازال مصريت كاع 20 سنة هاد مليون واحد 20 30 مدن 50 مدن خمنا بارتي القبيلة بارتي تقبايليت السمين اما اتفق نسمي بدا تقبايليت ذاكيك فرنسا ابارتينين يسمياس دبولا فرنسا إن كنا نسمي بدا تقبايليت ديجا أول تقبايليت وقيلا جاتي سليمان عزام أتا قبايليت أتي جديد فلامي قبنا وخام أرقاز وسط الصباح تمديت أكنا يدوس الوقام إيه ما شوفها ممكن درنو مرغورس شران 15 الخالات نغ 20 الخالات 20 ديال قزنا 20 ديال الخالات 40 مدن يال تمدين تدفك 4 5 مثلا كوميتي امتين يديرو لنا كني يظلينا خصنا ندير واحد 3 ايام هاكيا فرح غيس لعنتينا سينا داغني زمر ما تفهم الجهة نتان داغني يزمى الحالة ديالي على الحاجة وين ديري مولا قرا تكلت فلاس كان فتينا كان إما لا نخدمت وكي بدا تقبايليت نزمر أديرنو الجهة قلنا خطرتان بغانا دارنو نسمني اسمني قالوا لنا كني 54 22 مدن سمي قالنا كوميتي دو 22 وإذا كنا خدمنا كاين اسم لا فلان إقران الجزائر كيف لكا لا فلان لي 22 لا فلان إقران الجزائر كيف لكا سورة 58 64 سنة 54 راسا أتاك 64 سنة 64 66 سنة ياكيا تلتا مورت مكيتسران لي 22 ياكيا إيه غاو السنة كاتا نخدم لنا كوميتي دو 22 2020 ساقيني بلي أسخل نسماكي لو كوميتي دو 22 واقيلا سماناس الحركة كي السيديغ يظلي المغربية عاود غا السيديغ سير لي زراك راكو 4 الديباتين فلاس البربر تيفي أكنا دهضرنا كان فلاس نكواريز الحاجة العالية لاني قادي لان الزكساك
وقيلا إلا ولا ميم كريم تابو إلا زيكس بوشاشي إلا زيكس إلا اللي جانا قويت إلا ميم لا دياسبورا ياكي إلا يتعايشين كالخارج كتمور تبرانيت داكي ميم داكي باري وزاري غالا ما كندا مالان يركز داني تيكي زيكس الحصون ستان كوميتي وقيلا دو 22 يخدمن بجي يزمل الحال أداوي الحاجة العاد ولكن بلي يزمل الحال خاطر ودا قرا نعطي التورا أسنقرا عرشو دنتسدر ودني يحمل غاك مليح يحمل غا الحمد لله هذا إن شاء الله ويقوم تسوينا شما قضاء شكو تسوينا شما راه دياوين داش راه دياوين راه خاصي وغنار وين يدهن الدونيت تنمي قارن الدونيت سرثيث ان في بوليتيك ان في بوليتيك هتسيدي دقيقة دي ساعة 16 سنة غير ما 100 سنة ان في بوليتيك ولا قراكوا ديالها اين نيناكو ان في بوليتيك شري لاند الحاجة رغوارتيك شوت هي تساقي دقة ديفونديت إذا قاغ أني ديت نكوزري غير نمشي بغا ما نصبر بلي غاني انزر رقاز نغيلان يقسنا ديدين نادور يقسنا دخيض تفاوت اثني الزخل الحبوس واذا قرا ديدين الحبوس يسادو في سنة اثنين نغسل واحد قسنا لي فيديو يمكن من عباد يمكن تحسن راه مليح يعني ساعة الحق شكون تحسسنا راه مليح خاطر طاسي تضويرة قلي فيديو تروحو غير ما 30 دقايق 40 دقايق بزاف يمكن واش تسدينا راه مليح نكيش فيه غادي يون الوقت تيفراتينا ينديني قلان تروحو نتسوغ تيفراتين يا الجهة يقعد يخدم على ليزو غايندين ميم يخدم على ليزو تساوين تبراتين تكون تبراتين ويتر تسدها الفلاني كتسدها الفلانة داو التبرات ترديه لنا ساوي الشاف نظام الشاف المسبلين إلى جودان سيكتوري وين أين دين تبراتين يفاكتورن شوردوني دي فاكتورن قدورة كتسدها صارصايا كلازون روايا كلا ريجيون روايا سيكتور روايا نين تبراتين دينو فرو تاوين تبراتين الخبارات عندين ويجد يتصطفنا كثيرا الكونفوكاسيون سماناس الكونفوكاسيون السلانك دايما المغربية نغير البربر تيفي نغير كسوريقينا كيا مثل غاكا كيدا غني فيسبوكا كي قد يهدر ذكسنت قارن لي كونفوكاسيون الفلانية كونفوكاسيون شكاع ناس الكونفوكاسيون ودهنو شكاع تبراتي تكوني عشوغر نادي كان شون شجع ترى تبراتين ويجي تشجعنا كتبراتين يرقزن ونذني فراسين هدرن تلحق عند العقلية نسن تموت الحق مكريليا نحن نشجعن كوفوكاسيون هي وظارتين الحبس الخطية ثقيلي بروسياكيا واسم راد يعوض الحق يرنو ساعتي دار دياوض ويجي سني خمنا كويس حقسني كسنا كونسان ميم 8 قوسان ميم يوغوس اسكسيون يوغوس قد حياتيس ويذني ويعصي يرنا سنقصاص قد دونيتيس يزمرك حاسب 100 مليون يوسني كان 100 مليون كاين في يسيد واش يجزر مغضوش شتي ذا زارين كماشي ذا زارين شتي نداقين كي ماشي نداقين اش رايك تسراكس الا وين ظلمه الا وين غير اش رايك يجرك الحبس يوغاس تخلصوا 100 مليون يساع الحق الا خاصني تبكي لا نسوي كي غنغرقم سمرا ديال الحق هتسوي حسب لي جوجا كيا لا بوليس كيني كوينا كان نهارنا كان ويديتني وزندا وين مكرخم الزنزن تمورسن الزنزن خمسن الزنزن عمرسن وتفاك انا راه سداك وتفاك انا راه سداك إلا قد يبان وك يسوى كاكي إذا قد سطف تبراتين تبراتين إلا قد سنين خمضايا رجل نوكي كدواض سقوط في ذا اليغس
النغمولاش أواني تقرقا كنا نيختي شحال يبردان وزرا زمر ماذا سي مرقزا كي تعود دايما الهضور ديالنا كان السبب وثنين يسمي عقلنا توعقد ولكن يقعدني السنة كني مكردا دينين ولا نهني صرا هذا شي خدمان هني تفرنتنا كويت هي نيغدا شحال يبرداني إلا كنروح روانا لي جورنال ني لي راديونين ديالنا اللوكال قشوش مشوش انا وضع ديالنا نقيم قلمو بلنسني وسار ريان سعد دايتان السادات سين ثلاثة جالسنا ضاد رحنا لونتينيو الراديوني في قايتنا راديو التلفزيون هاري التلفزيون خطر إذا قيوني السشي ذا شارع دينية هي حذف ذيك لما ربي إلا هذاك كي دعني قوي قد حذر مما نقول كدا هذاك كي غروة هذا السيني ملاني قادر سيقاند الكتب انت ماشي الكتب إلا هذاك أطاس يقول نعرفو ربي عينيا سجل المحاذرة مي ولكن الحاجة الحق إلا غنزلت بلي عندنا في الحق سمورت القبايد إلا قتيلي مانيس إلا لازم اوبليغاتوار إلا كنوض بلي راني تيما خطر تانك 21 مينوت بغير بلي بغير ونضحكو غيوت مشاهوت زيك الصلصة ما فقرا إلا زيك المعنى غنشتيلات تاقي ديو الناس والما تدارتي وقلما كينيا تورا غطاس يقمي السنم كي تسمى حسن فالونسيان مثال دافان دايدولا قلما الماء كان الصباح دنيك وقفو ولا سوان ساغيوانتينو لا كومين شلاضن وقاعد عايوزا يقعد يديسلين ما قاس وغاديش ناقص مسؤول ناقل 4 ايارات ناق ميشلين وناق قبو مردات كراكوان دايلا وين يستنى دي هضا الهضرية اسيني مخلوقة كينيا زريق انت الجهاز قوقفو اقبو يقوي بعد راه غزرم قران تقرية سيدي عايش القصار بقايت لقد هذا سوا نرزز مال تمايو الصنام البويرة فوالا عبري الجواني قلا وقبو تلمي قال لا فالي لا صمام يزادو في سكارة وضحكو هكا زمر ما تصم مي ولكن الصح يون ورقز الناس والما اختي يحكو ترا يموت سي رحم ربي سي رحم ربي رقز يدو لنا 1918 داك ساكي يموت واحد قريب واحد 20 سنة كنا غاديين كمي يموت يحكو يا يتمشاوش في غاد كليزاني مزية ليزاني 52 53 انت كنت العسكر كسواحني خمد العسكر يخمد ناس 39 45 كنت ابلي يا روم يعني كنت الوغ إما غادي يحكو حملة دي هضر السنة دي هضر ويد ميقارن يركزني تفصيلين تقبايليت خاطر تقبايليت هاكي ماشي واحد هكا كتيهضر إذا قد تسنى تفصلت أول تقبايليت ماشي واحد هكا كتيهضر صوار بلا تفصلت تقبايليت يحكو يا دينا كيما تقوين العسكر خاطر إما كوين العسكر ساعات دايما 3 شهور ناقص 6 شهور كي الحصون تاع غير العسكر 6 شهور لا كونستركسيون سقارن بلي تسوي حربات كارين بلي صان إنك ويجي صحاب باقي نربع لي ريجو يجي قيمنا كثورة 4 لي ريجو خاطر لان قبيل لان يشاوين لان مزافين لان الترقين لان وعربن ثورة 4 يجي في يديه الدار إنك بلي أسن صحفظن أولني نقرا ميم سقبيليتي مدنيا أنسين ناقص صعرفتي كي نتحربا كان حد سنين ناقص روميت 1 2 بلي إنك وعرم بلي هادي السن الدون
إنك بعام وفانا سنبريد تقنس نظام سنة قيسن أسوق من شكال بلي القدامي سدزه نتا النقوى تسمع الوارثي سمحتي لي عنان خاطر ثورة تلوف تقوف يخسى الصح قريب عاميناكي ثورة يكروه دواله يكروه روحو بلادي ديك راه غادي ديك راه الحق مورثك يضرب بلا الباطل وغنو هنا نسان هاكو حبسن سوسمن يعني الصح والسن ما يلاقى سن سني تسقن حد يساوي نسان باللي ناغسني وقم حد كرا الحاجة يساوي نسان هذا الدران هاد قسنا وين ناغسني وقم أمكاسن تقم الحاجة إمي ضار نسني إذا نتشدد بلو تزكي ذرا القد مكان القد مكان إلا قد يدو دان إمي كوماسي 16 فيفري 2019 يلحق الموت جوانا ناس نحبست العالم مني حبسنتن والباقي ثقي لنا كتفيرة ثقي ولا شي ثقي ثقي دادا من القبايل ثقيني الشامي قلع مرسيت فيها قوارا قسمتينا قاع النبا فغنتتي ذاك ني مزيان ناس حبسن يمير إيه القبايل أقدر نتوا كونداني أكونداني هو الصروح نتوا كونداني بلي أني لي منظ أقبايلي غير ديال دارن بلي كاينين كديرا قد فيرما قد تنبقون الجزيرة قد يسكدب ويصري ورا يغلط مليح بلي أنا غير ولت أنا خدمت الدولة الحق حاشا سمورت القبايلاني لي إما النغر نسبدت الدولة الحق إلا غنكوماسي سورة تو تسويت إلا غنكوماسي إيه ثالوف تتان 26 دقايق كلا ما نربيتي كنتاكي عقلي غاولة دمليح قوالا مالك رقيد غلطة اسمحتي ولكن وإذا قاغ ثقشيش ثنغ أقشيش النغ ثمطوط النغ أمغار النغ تيمغاري النغ تخميمات النغ إذا قد روحن دايما نورا والنغ إلا نقلعوس وردني ونوراسين إذا قد ندنصوه إذا قد فغد كي الحبس أندا يبغو يلي وقبايلي إذا قد يفغ إذا قد يعقل أدني نيت يظرف البطل مي غاكن اللان كدا ما نربي ماذا قل 10 مدن 20 مدن راه تفغن سدا ثلاثة 100 مدن ادفغن 20 مدن صايتن صوصيت راه مليح هاشا ما فغن 100 مدن ادفغن وكتا دافني راه صاصايت بوشطوح راه صاصايت إيه مي مادو غالا الخدمة ثاني خدمنا كني دروس يا صالح بوش كان قالني خدمنا كان فولونتاريا هي وندينا إذا قد يدي لورغانيزاسيون هي للجمعة ولاش الفولونتاريا اوبليغاتوارمون تخدم العباد إذ جمعت تخدمني لا كومونيتي انتي غواري أشحال يبادات إدنيغ تودرينا كيلا قد حسبنت يرقاز نسن يلتدات هاد حسبن يرقاز نسن اللي فاميد نسن يتعيشن برا ماشي كتدارني تعيشن من التدارني ساعني 5 سنين كتدارني توغن لي فاكونسار هنا توغن عندي يبغو يتعيش إذا قد يخلص الحقيس يبعدو تروح هادي 5 درايس إذا قد يشقى سوردين يقادي اللان الغربة كندا ناك فرنسا ناك الأوروب زي قادي اللان ميمز دخلت تمورث يتعيش كاع النبا يتعيش قسمتينا ناق الجزائر ناق وهران ناق بقايث إذا قد يفكي الحقيس زي سورديين باللي تدارتني أتخلص ورا يخدمن قم كنيس الفولونتاريا يجي إذا قد تويكس إذا قمم ذاكيني بزاف اللي ما كنت درا الحاجة تجرى ولا يجيني إذا قد يلي حقي وندم في غرام هذا يعقل تجرى وليدي
ما تحبس لاقي سيفيني في اللغة نموت روحت كانت نغرق نساود كوراج لكن لا أدنا تيمورا نخاقا كيما نغنمت لا ماشي الدنيا ماشي لعبة ماشي كلش بلي غادي يدير الحق إذا كان يدير إمامنا سدادة منا إذا قد يدير إمامنا نختي ديال كان هادو كان ندير إمامنا غير زمان الحال 30 سنة كذا سوون أني في سويس أتنيفت أنا عندي زكس الصرفنا قد غدا أتنيفت أني في التمور تاعي لإسرائيل أني في الأمريكا ماذا قلنا نقيمت نقرب لي رجوع قلنا ندني غاكا كينيا ماشي رزا ثرا نتدو أرد فيران تدو أرد فيران تدو ماشي ذاك راه يتنكره ونكره غيره ولكن تريد النيغ أفي قادا قيد المعنى غير دقويق أفي قادا قيد قص قنطيزارنيس عامين 3 بلادي السنة اللي يدو هي هون دينيغ تنمير تن 30 دقيقة الصورة السلامي وذم قران يتدارتي وثول ما يون أمقشيش أمتقشيش ثمغار أكن لان ميمي ذوراري تيفردانيس كلش إباش قاع السلام يقدي يتبعنا كاكيان ثوريقينا كينو أي ثلاني قدي يحملنا يوالينا كاكيان ولا نكيان زي في تهدر هكاكي دايما أرمي حمل الغش حمل تموت حمل إيدا قنيلي قاع السلام يوزم القرآن دا غنيا إيش فاميل تاقينو إلا أنا كاكي تمغارتي ساعة كا 57 سنة قد عمريس سيني قلو لنا كني 29 سبتمبر 63 أي زمان هذا عقلني ما نسن قال 29 سبتمبر 1963 الرضا ونسايا نيا جورنال نيا البيرو يتسلين دايما سواء ناسيونال نا فيدرال نا اللوكال ولاش زي سميك قيمن وين إلا أنا كنت الشافيس شحال سنة يموت يانا رباباس يماس قل جاكي انفوار ناسيونال يموت وإذا كنا دي خيمنا كني ساعة يسمى قلاتي سوى عند عدد القبريد أدافض قل حيط يسمني غاي فافاس ذا يقلا والباقي وزمير غالا وساعة غير الكوراج بلي غاديني وقينا ذا بارتي الحصون كقلي دينا رضا صافي قل موت سبتمبر نقيدين دي غير خلص غير كي على كارتي ورازو تقوي دارا قلا في ديراسيون نبقايت اتندين بقايت رضا ما إلا ويكس لاني وولا كاع سينا مغانين فالونسيان صافي سكواسيك ميكش كاع لا كارتيس خلص يعني صور ديالنا نروحو نكوينتن لا كارتو تقوي دارا كان زمرات نسميوها كاع بارتي بوليتيك وكيك ساعة ناس كيسقانا كنا سرومي ثاري ان في بوليتيك يا با دو في بوليتيك موس الدنيا تسافيت تقبيليت خاطر واني راني تعرف لا واني الحياة السياسة الحياة السياسة ساعة الحياة الكتب نزوخ والباقي الحياة السياسة تنساي ورا ومشطوحة ماذا وين ديرو الناس ساعة ما وين يصون 100 سنة الحياة الكتب الزوخ سن 100 أسيكلتني أنا إن شاء الله.